لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. فيتامينات، هتلاقي فيه كالسيوم، هتلاقي فيه مغنيسيوم، هتلاقي فيه حديد، هتلاقي فيه زنك، هتلاقي فيه بروتين. الحاجات دي كلها متوفره فيه. بالله عليكم لو ما كنتش مشترك في القناه اشترك في القناه عشان يوصلك كل ما هو جديد. يلا بينا نبدا الحلقه بتاعتنا يا حلوين وربنا يوفقكم ان شاء الله. يلا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مساء الورد عليكم يا احلى جمهور في الدنيا. النهارده باذن الله يا جماعه هنتكلم عن موضوع جميل باذن الله. الطلب مني كتير الحمام يا ابو جمانه، عاوزين رافع مناعه عليه وعاوزين نحصنوا الحمام من مرض الروشه اللي بيجي او مرض السالمونيلا، وعاوزين فيتامينات كتيره جدا ان شاء الله يا جماعه باذن الله. زي ما انتم حضراتكم شايفين اهوت هنتكلموا النهارده عن موضوع جميل هيفيد باذن الله كل الناس. وبسم الله ما شاء الله يا جماعه انا حمامي كويس، انا الحمام بتاعي كويس ما فيهوش اي مشكله. لو حضرتك عاوز يبقى حمامك كويس امشي معايا بالاعشاب. ان شاء الله يا جماعه نتكلموا النهارده عن موضوع حلو باذن الله هيفيد فرد الحمام عن حاجات كتيره جدا. تمام. النهارده يا جماعه هنتكلموا عن الزعتر واهمات عشب الزعتر للحمام. الزعتر ده يا جماعه فيه بروتين، الزعتر فيه بروتين جميل جدا جدا لفرد الحمام. البروتين ده يا جماعه اللي هو بعوض فرد الحمام عن البروتين اللي هو في الفول والكلام ده. لو انت حضرتك مش موفر حاجات زي ديت لفرد الحمام، الزعتر فيه بروتين ويظبط معاك فرد الحمام بسم الله ما شاء الله جميل جدا يعني. وفي كربوهيدرات يا جماعه جميله جدا، وفي الياف وفي طاقه. الزعتر فيه الياف وفيه طاقه وكربوهيدرات دي تمام كده. مش عارف انطقها بس يعني اللي هي الكربوهيدرات دي يا جماعه. المهم ما علينا، الحاجات دي كلها يا جماعه بتفيد جسم فرد الحمام بسم الله ما شاء الله، بتخلي فرد الحمام صحته كويسه. انا يا جماعه من النوعيه اللي انا ما بستناش لما الحمام بتاعي بيتعب وارجع اقول يا ريتني كنت عملت كذا وخليت كذا. امشي مع الحمام بتاعك بالعشاء. اقسم بالله كل عشب انت بتستعمله فرد الحمام بيكون فيه فوائد كتيره جدا لفرد الحمام، بيكون فيه فوائد كتيره جدا لفرد الحمام. تمام كده؟ تمام. ايه تاني يا ابو جمانه اللي في الزعتر؟ الزعتر ده يا جماعه فيه دهون جسم فرد الحمام بيكون يعني محتاجها. مش دهون اللي انا احط علف وازود نسبه الدهون والحمام يليس، لا افهم انا بقول على ايه. تمام كده؟ في دهون خفيفه لجسم فرد الحمام بتفيد جسم فرد الحمام، بتفيد جسم فرد الحمام. تمام كده يا جماعه. وفي استوديوم، الزعتر فيه استوديوم وجميل جدا الاستوديوم ده في جسم فرد الحمام. وفي زنك، في زنك وفي بوتاسيوم. في زنك وفي بوتاسيوم ده كله يا جماعه موجود في النبات العشبي سبحان الله اللي هو الزعتر. عشان كده انا بتكلم حضراتكم كتير يا ريتكم يا جماعه تستعملوا الاعشاب. الاعشاب دي جميله جدا جدا بما يرضي الله، وانا بحب استعملها علشان بتجيب معانا نتيجه جميله احسن من العلاج البيطري والكلام ده. البيطري يا جماعه ده لا مؤاخذه ما زي انا قلت بتاع مواشي حاجات كبيره. امال الحمام يا جماعه كبده قد كده هتديله ايه ولا هتعمل ايه؟ تمام كده يا جماعه عشان تركزوا في الكلام ده. طبعا يا جماعه انا معطش الحمام على قد ما بقدر علشان خاطر يجيب مع فرد الحمام يشرب على قد ما يقدر. تمام كده؟ طبعا يا جماعه الزعتر فيه زنك وفيه بوتاسيوم وفيه كالسيوم وفيه فوسفور. الفوسفور ده جميل جدا يا جماعه. حتى لو فرد حمام انت متجوزه وعاوز فوسفور بيعلي نسبه الخصوبه عند الذكر وبيخلي الذكر يزوف اكتر. وفي حاجات جميله جدا الزعتر في حاجات جميله جدا بتفيد فرد الحمام، بتفيد فرد الحمام. تمام كده؟ الزعتر يا جماعه فيه مغنيسيوم. تمام كده؟ وفيه فيتامينات، في فيتامين سي وفيتامين د وفيتامين ي. تمام كده؟ وفي فيتامينات بي كلها، فيتامين 1 وفيتامين 2 وفيتامين 3 وفيتامين 6 وفيتامين 12. وبعالج الاسهال عند فرد الحمام. الزعتر بعالج الاسهال عند فرد الحمام وبيظبط فرد الحمام. لو فرد الحمام بيسهل على طول الزعتر بيظبطه ظبطه جميله، الزعتر بيظبط ظبطه جميله. طبعا يا جماعه انا كنت اتكلمت عن الحلقه دي قديمه قبل كده بس انا قلت اجدد علشان الناس تمشي معايا خطوه بخطوه، وبيني وبينكم ربنا يشهد عليا في كل كلمه بتطلع من بقي. انا لازما بحب افيد الناس يا جماعه عشان ربنا يبارك لي. طول ما انت بتتمنى يعني انا بتمنى لك الخير ربنا بيدينا على قد يعني ايه، على قد تعبي. تمام كده؟ ربنا يوفقكم ان شاء الله ويصلح حالكم ويجعل الخير كله عندكم امين يا رب العالمين. تمام كده يا جماعه؟ طبعا بعالج الاسهال وبعالج البرد وانفلونزا. طبعا الزعتر بعالج البرد وانفلونزا، ولو في اي مخاط او برد خفيف كده داخل على فرد الحمام الزعتر بعالج لك الكلام ده كله. وبسم الله ما شاء الله بيجيب نتيجه جميله جدا. يعني ده كلام عن ثقه وربنا يبارك لكم. طبعا يعني ده كلام انا ما بقولش اي كلام وخلاص، انا مش بقول اي كلام اقسم بالله وخلاص. تمام كده يا جماعه؟ ده كله متوفر في الزعتر. تمام كده يا جماعه؟
وبيرفع جهاز المناعه. اهم حاجه ان احنا بنرفعه جهاز المناعه عند فرد الحمام، عشان طول ما انت رافع جهاز المناعه بسم الله ما شاء الله فرد الحمام بيقدر يقاوم اي تعب، اي مرض بيخش لفرد الحمام طول ما مناعته مرفوعه ما بيعرفش ياثر عليه، التعب ما بيعرفش يخش له. عشان كده انا بتكلم كتير ان حضرتك تحاول ترفع مناعه فرد الحمام. تمام كده يا جماعه، ارفعوا مناعه فرد الحمام على قد ما تقدروا. الزعتر بيعالج التهابات الشعب الهوائيه، الزعتر بيعالج التهابات الشعب الهوائيه اللي عند فرد الحمام. تمام كده. الزعتر جميل جدا يا جماعه. الزعتر بينشط الدوره الدمويه باستمرار، بينشط الدوره الدمويه وبينشط الجهاز العصبي عند فرد الحمام، وبفك الجلطات. يعني ايه يا ابو جمانه؟ الزعتر بفك الجلطات، يعني لو قدر الله لو الجو لطش رطشه برد كده، الجلطه يا جماعه اللي هي بتيجي لفرد الحمام ده لف رقبته والكلام ده، الزعتر يا جماعه عامل زي الحبوب اللي هي الريفو دي، بتعمل سيوله في الدم. بس خلي بالك لو فرد الحمام متصاب اتعور في اي حاجه بينزل دم، بلاش تديله زعتر، عشان الزعتر هيخليه يفضي الدم اللي فيه. تمام كده. الزعتر زي ما قلت بيعمل على سيوله في الدم، الزعتر بيعمل على سيوله في الدم. يلا بينا ننزله هوريكم لحضراتكم انا بعمل الزعتر ازاي، وبغليه بطريقه ازاي، وبستعمله ازاي. يلا بينا مع بعضنا وربنا يبارك لكم. يلا بينا يا حلوين. طريقه الاستخدام الزعتر هنبدأ واحده واحده مع بعضنا كده. طبعا يا جماعه بحط رتلين ميه بسيبهم لحد لما يغلوا بالطريقه اللي هي دي قدام حضراتكم اهوت. الميه عامله ازاي يا جماعه؟ دول رتلين ميه. تمام كده. تمام. هذا يا جماعه الزعتر بتاعنا باخد منه معلقتين هرميين كده قدام حضراتكم اهوت، عملي خالص. وادي معلقه. تمام كده. وادي المعلقه التانية يا حبايب قلبي، معلقتين هرميين. وبعمل ايه؟ بطفي النار، بحط الغطا اللي انا بعمله كله قدام حضراتكم اهوت، وبنزل كده وبطفي النار. انا كده بطفي النار. طبعا يا جماعه انا بسحب الحله كده في جنب كده تبرد خالص. لما تبرد خالص بطلع اقدمها للحمام، ويلا بينا نطلع نشوف هنعمل. ورجعنا لكم تاني يا جماعه. طبعا انا اهوت ادي الزعتر هنا طبعا في الحله هنا. تمام كده. الناس يا جماعه اللي كانت بتسالني ازاي اخرج زيوت الطياره، طبعا زيوت الطياره دي يا جماعه بتكون في الغطا من فوق. تمام كده. طبعا انا بزود الاثنين رتل دول، بحط عليهم كمان 3 رتل ميه او 4 رتل ميه. يعني انت بتتعامل ازاي يا ابو جمانه مع فرد الحمام؟ بتعامل يا حبيب قلبي دي مثلا يا جماعه بتشيل 5 رتل ميه. تمام كده. انا بعتبر ديت اللي هم 3 رتل، بعتبر الازازه دي 3 رتل. الحمام عندي بيشرب 5 رتل ميه في اليوم. بجيب الازازه قدام حضراتكم كده اهوت يا جماعه. وعلى فكره يا جماعه انا معطش الحمام يعني دلوقتي الساعه يعني الجو متاخر، انا معطش الحمام يا جماعه من اذان الظهر، معطش حمامي من اذان الظهر. ولو خلي بالكم لو في فرد حمام لو تحتيه زغليل شغال ما تقلقش من الموضوع ده. هوري لحضراتكم الزغليل الليبه اللي طالعه عندي والزغليل الكبيره، ما تقلقش. طبعا يا جماعه انا برفع الغطا كده. الناس اللي بتقول لي فين ابو جمانه زيوت الطياره ده يا جماعه اللي هم دول زيوت الطياره يا جماعه. طبعا انا بحاول احافظ عليهم، بجيب شويه ميه كده، او بفضي شويه ميه كده، يا جماعه. ادي شويه زيوت الطياره اللي الناس بتسال عليهم، انا فضيتهم كده، انا خدتهم في الغطا. وبفضيهم فين؟ بفضيهم هنا يا جماعه كده، وباجي قدام حضراتكم اهوت يا جماعه. نقربوا كاميرتنا طيب علشان حضراتكم تستفادوا معانا، واحنا كلنا اخوات في الاول وفي الاخر وبنفيدوا بعض. كلنا اخوات وبنفيدوا بعض. طبعا يا جماعه هذا الزعتر بتاعنا ونقوله بسم الله. مش لازم تنزل شويه الزعتر اللي فاضلين في اخر الحله من تحت، شويه اللي هم يا جماعه. طبعا ادي شويه الميه والزعتر اللي فيهم، وطلعنا شويه زيوت الطياره. طبعا ازاي ده يا جماعه؟ بسم الله ما شاء الله. انا بطلع الف على الحمام بتاعي، بشرب الحمام بتاعي كله، بشرب حمامي كله قدام حضراتكم. والله يا جماعه بتجيب نتيجه جباره، كم مره يا ابو جمانه استعملها قد ايه؟ استعملها يا حبيب قلبي عباره عن يومين متواصلين. ده يا جماعه بيمنع عنك جميع الامراض وفي جميع الفيتامينات، وبيعمل تنشيط للدوره الدمويه في جسم فرد الحمام، وبيبعد عنك فرد الحمام الكسلان والخمول والكلام ده، بيخلي فرد الحمام نشيط على طول. تمام كده. هذا يا جماعه الزعتر بتاعنا اهو.
ناخد بس لقطه للفيديو. تمام كده؟ تمام، يلا بينا نقدمه مع بعضنا بما يرضي الله وبينه وبينكم ربنا. في اي معلومه بوريها لحضراتكم. نرجعوا كاميرتي بس شويه كده ونرفعه كده. بص يا حبيب قلبي، ما تقلقش من اي فرد حمام تحت الزغاليل ولا في اي مشكله. ما تقلقش من اي فرد حمام تحت الزغاليل ولا اي مشكله. طبعا يا جماعه نخشوا على القصين اللي هو قدام حضراتكم دول. نعمل كده بالراحه. يلا يا جماعه ميتنا دول يا جماعه فرد غزار. فرد غزار قدام حضراتكم اهوت. بسم الله. فرد يا جماعه بحط بقه على قد ما بعطشه بيشرب اللي انا بدل ما اديله 2 سم بالسرنجه، لا هو بيشرب اللي فيه الكفايه. بيشرب اللي فيه الكفايه، ده اللي احنا محتاجينه مع فرد الحمام. انا منضف ومطهر وغاسل ومروق العمل. انا منضف ومطهر وغاسل ومظبط العمل لفرد الحمام عشان فرد الحمام يشرب اللي فيه الكفايه. الزعتر جميل، فيه فيتامينات وفي رافع مناعه، بينشط الدوره الدمويه، وفي فوسفور، في حاجات كتيره جدا بما يرضي الله بتفيد جسم فرد الحمام. فرد ان كان ذكر او نتايه راقده على حصى معاه زغلول كبير صغير، ما تقلقش ما تقلقش. كلامي يعني الحمد لله، يعني انا ما بعملش حاجه تضرك. انا بقدم في حمامي قبل ما انت ما بتشوف عندك اهو. بشرب حمامي قدام حضرتك اهو. بستعمل الدواء جمانه يومين متواصلين. بستعمله يومين متواصلين. لو فرد حمام انت حاسس اللي هو داخل عليه تعب، الزعتر بيظبط معاك فرد الحمام، اقسم بالله بيجيب معاك من الاخر. استعمل الدواء جمانه يومين، استعمله يا حبيب قلبي يومين متواصلين. كفايه بس اللي هو بيشرب له 2 سم 3 سم، هم دول اللي انا عاوزهم يخشوا ينظفوا الكبد والكلى ويخشوا على المعده، يظبطوا الجهاز العصبي ذات نفسه، يظبطوا يهدي فرد الحمام، بيهدوا معانا فرد الحمام وربنا شاهد علينا في كل كلمه بقولها. الزعتر جميل يا جماعه، الاعشاب كلها جميله، الاعشاب كلها فعلا جميله. الاعشاب يا جماعه اللي انا بقدمها للحمام دي كلها جميله. لو وريت حضراتكم فيديو صغير كده برضه تحت اهوت، بس يا رب نعرفه نظبط كاميرتنا والحضان شغال تحت كده. بصوا يا جماعه، ادي الزغلول قدام حضراتكم شايفينها. شرب شويه الميه ودخل بالزعتر، شرب شويه الميه على طول ما بيستناش. فرد الحمام بيشرب شويه الميه ويخش على الزغلول بالزعتر. فرد الحمام بيشرب شويه الميه ويجري على الزغلول على طول، بيديله شويه الزعتر اللي هو لسه واخدهم. تمام كده؟ يعني ما تقلقش، ما تقولش لو تحتهم زغاليل او اي حاجه من دي. الزعتر يا جماعه انا بقدمه بعد الاكل. بقدم الزعتر بعد الاكل. الحمام بيكلف ويظبط حاله وهو يقفل على الميه. هذا يا جماعه اصل المسؤول بيشرب اهوت قدام حضراتكم. بسم الله ما شاء الله تبارك الله عليه. ومعاهم زغلول هيروحوا يشربوا الزغلول دلوقتي. شوف انا بعمل ايه، شوف اللي انا بعمله مع الحمام. انا ما بقولكش اعمل حاجه وانا ما بعملهاش. ده انت وانت بتسمع الفيديو انا نفذت وجربت في حمامي والحمد لله ربنا بيكرمني والله.
اللي عندهم زغاليل يا جماعه على فكره بخلصوا ميتهم على طول. اللي عندهم زغاليل، عشان لو حد عنده زغاليل ارجع ادي للزغاليل ميه تاني. ارجع ادي لزغاليلك ميه تاني. تقصد قد ايه يا ابو جمانه؟ بقصد يومين. بدي حمامي يومين متواصلين. قاعد اقول لابو جمانه تفرض معاهم الزغاليل. تعالى يا حبيب قلبي كده. بص يا باشا، الجماعه دول بيشربوا اهو. تمام كده؟ بيشربوا قدام حضرتك اهو. شوفوا بقى هيعمل ايه. شوفوا هو بعد ما يشرب هيعمل ايه دلوقتي. هم دفعوا على الميه اصلا خلصوها. شوفوا حبيب قلبي هو هيعمل ايه. هو عمال يشرب اهوت. هو هيروح فين دلوقتي؟ انا هوريكم هو هيعمل ايه دلوقتي. هو بيشرب ومش فاضيلي. هو وراه مهمه. ايه المهمه دي يا ابو جمانه؟ تحتيه جوز زغاليل لبا. عاوز يروح ياكلهم. شايفين يا جماعه؟ شايفين؟ بما يرضي الله اهوت الزغلولين تحتها. انا مش عارف انتوا شايفينهم بقى ولا لا. الزغلولين تحتها. هو خايف مني. انا ببعد ورا والله عشان خاطر يشربوا. شايفين يا جماعه؟ لقطه جميله، لقطه حلوه. انا مش عارف انتوا شايفينها ولا لا. ما علينا. يعني تقصد يا ابو جمانه عنده زغلول ما عندوش اشتغل معاه. عنده زغلول او ما عندوش اشتغل معاه. طبعا يا جماعه القص دوت اللي انتوا شايفينه ده اللي هو باكل. طبعا يا جماعه تحتيه قص مساويد. باكل في المساويد. يعني انا مش هضحي لزغلولين ولا بضحي بفرد حمام عشان اوري لحضراتكم. لا، انا عارف انا بعمل ايه. انا عارف انا بعمل ايه. تمام كده؟ والله يا جماعه في اللي تحتهم زغلول خلصوا الميه. خلصوا الميه وقافل لي. وهذا يا جماعه في شويه ميه هم خلصوا الميه. يعني تمام كده؟ احلى مسا عليكم واحلى مسا على كل الناس. وما تقلقوش انا مش هضر حد. انا بتعامل معاك بما يرضي الله وبيني وبينك ربنا. وربنا شاهد على كل كلمه انا بقولها لك. وربنا يبارك لكم ويصلح حالكم ويجعل الخير كله عندكم. امين يا رب العالمين. وطبعا يا جماعه برجع تاني للي عندهم زغاليل تحت دول وهم خلصوا ميتهم. انا هشربهم ميه. شرب قد ايه يا ابو جمانه؟ بشرب يومين منها. بشرب يومين متواصلين. تمام كده؟ احلى مسا عليكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يا رب تكونوا استفدتوا بالحلقه الجميله.